السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالتأكيد الكمامة نبقى نرتديها لوجود حالات الإنفلونزا والعدوى ما زالت موجودة ومنتشرة، فلازم نحافظ على أنفسنا بهذا الجانب. اليوم سأتحدث عن موضوع مهم جدا وشائع جدا، وهو السعال. وطبعا عند الكبار جاي يصير الحالات، جاي نشوف هسه المراجعين، معظم مراجعيني هم يعانون من السعال، ارتفاع درجة الحرارة، وأيضا خاصة الأطفال، والأطفال بكافة أعمارهم، الصغار جدا والذين في المدرسة، وكذلك الذين يعني هم بالغين. طيب سؤال، ما هو السعال؟ تعريف السعال هو طرد فجائي للهواء من القصبة الهوائية عن طريق الحنجرة، فيصحبه صوت، فبالتالي سيكون طريقة السعال هي حالة مميزة بأنه الخروج مفاجئ، ويكون إما مثلا مرة واحدة أو عدة مرات في نفس اللحظة، يعني يكون متكرر. طبعا يستمر قسم من الصباح إلى المساء، قسم في أوقات معينة. هسه الآن عرفنا السعال، لكن أيضا لنتعرف ما هي أنواع السعال. أنواع السعال إما يكون جاف، يعني غير مصحوب بالقشع أو البلغم، أو يكون رطب مصحوب بالبلغم. أيضا يعني تقسيم ثاني لأنواع السعال، وهو عندما يكون مصحوب بأعراض البرد مثل الرشح والسعال. هذا طبعا نوع من أنواع السعال. إذا كان يستمر لمدة أسبوعين فأكثر، وأحيانا مصحوب بأعراض أخرى مثلا الشعور بالإعياء، نقص بالوزن، أحيانا البلغم قيح أو بدم، مثلا تعرق ليلي، فقدان الشهية، كلها هذا يسمى خاصة انشك السعال الذي يكون مصاحب لمرض التدرب. أيضا من الممكن السعال يصحب التهاب القصبات وذات الرئة. هنا ايش راح يكون؟ راح يكون مميز بأنه فيه أعراض الجهاز التنفسي، يعني ارتفاع درجة الحرارة، سعال شديد، أيضا تعرق، شعور بالإعياء. فهذا هنا نبدي نشك بالتهاب القصبات. السعال الذي مصحوب بإفراز بالأنف، رشح، عطاس، الشعور أيضا بالإعياء. من الممكن يكون السعال مع فيروس كورونا، هذه بالفيروسات التاجية أو فيروس كورونا أيضا، وأحيانا يكون جاف، وأيضا قد يكون مصاحب بالبلغم. أيضا أحيانا السعال يكون مصحوب بقشع أو بلغم أبيض، وهذا نتيجة تحسس للأتربة، مثلا زيادة رطوبة الجو، غير مصحوب بارتفاع درجة الحرارة، أي غير مصحوب بالتهاب. والشخص قد يعطيك تاريخ مرضي للربو، أو يكون هذا السعال مصحوب بأزيز، أو أحيانا هذا السعال نتيجة بذل أي جهد، مثلا حتى الطفل مثلا يركض أو مثلا يبذل جهد معين، جهد رياضي، يصير عنده هذا السعال مع القشع أو البلغم الأبيض، ويصير مثل يعني وغف الصابون. هذا طبعا يدلل على وجود حالة ربو، لأن راح يكون مصحوب بضيق بالتنفس، وأيضا يكون مصحوب بأزيز. أحيانا هو عنده تحسس بالقصبات ويصاحبه السعال، هذا نوع آخر أيضا من السعال.
أيضا السعال اللي هو مصحوب مع التدخين، شخص مدخن ويسعل، أو قد يكون شخص مصاب بالسرطان الرئوي، وبالتالي يكون هذا السعال مميز لهذا المرض. أو التهاب بالقصبات، بس تكون التهابات هي مزمنة. هذه عددنا احنا هاي الأنواع. احنا اللي يهمنا انه الناس يعني قاعد يعانون، يقولون احنا مثلا هل الان كل واحد سأل بتدرن، لو بي مثلا سرطان، لو بي ذات الرئة، لو بي مثلا كورونا، هذا يترك للطبيب. فلذلك يجب مراجعة أقرب مؤسسة صحية، مراجعة الطبيب المختص حتى يشخصه. طبعا هنالك تشخيصات أو يعني إجراءات تشخيصية. يعني مثلا أنا الآن حاليا مسؤول عن الأمراض الصدرية والتنفسية في قضاء شط العرب، فعندنا العيادة التشخيصية نشخص بها من خلال مثلا بعض الفحوصات، فحوصات الدم، فحوصات القشع، زين، وإجراء الأشعة إضافة إلى الفحص السريري للمريض. الآن قلنا احنا عن أنواع السعال. السعال إذا كان جافا فله علاجات، ومعروف أنه سعال بدون قشع. لكن ماذا لو كان فيه القشع؟ إذا كان القشع أبيض خفيف، هذا طبعا يصير بالتحسس للقصبات، ويصير المصاب بحالات الربو. لكن إذا كان القشع يبدأ يميل إلى الإصفرار، أو يصير لونه أخضر وشكله قيحي، وأحيانا حتى يحس مثل طعم الصدأ أو لونه بلون الصدأ، يعني يصير مائل إلى البني، هنا معناته وجود التهاب. هذه هنا ما تبدي تجتهد بكيفك وتجي تاخذ علاج، والعلاج تاخذه على مود ما يعني مثبطات للسعال، لأن عندك سعال، هذا خطأ. هنا شنو نحتاج استشارة الطبيب، وفي معظم الحالات واغلبها يحتاج الى مضاد حيوي لان وجود التهاب بكتيري، وهذا يترك للطبيب. طيب، هل يوجد ادويه تسبب لي سعال؟ نعم، بعض علاجات الضغط، وخاصه مثل مثبطات الانجيوتنسين اللي هي مثل الكابوتين، ليزونابريل، هذه عاده تصير مصحوبة بالسعال. وطبعا طبيعة السعال تصير تقريبا هيك، يعني مثلا يعني بس يجي مجرد هذه السعلة، يعني بدون أي بلغم، بدون وتكون بين فترة وفترة، هذه سببها. وأكو أحيانا حتى بسبب الارتجاع المريء يسبب السعال، من يتعالج ينتهي. طيب، شلون نعالج هكذا سعال؟ بالنسبة للأطفال، وهذه هاي المهمة جدا، بالنسبة للأطفال نعطيهم علاجات، دائما ألجأ إلى السوائل الدافئة اللي مثلا تحتوي، أيضا ممكن نضيف للعسل أو بروسبان للأطفال. هذا علاج اسمه بروسبان، موجود حتى بالصيدليات، وهو مستخلص من الزعتر ومن اللبلاب، أيضا بعض الأدوية هذه طبعا تفيد. اللي مستخلص اللبلاب، مستخلص الزعتر، الشاي الزعتر مهم جدا، الليمون، السوائل الدافئة، هذه كلها مهمة جدا. إذا كان جافا نستخدم مثبطات السعال، وهذا يترك للطبيب. بعض العلاجات خاصة الكبار نستخدم وياهم العلاجات التي تحتوي على الكوداين والديكسترو ميثورفان والدايفين هايدرامين. طبعا الكوداين يعني بعلاجات يساء استخدامه أحيانا، فلذلك مو كل واحد نصرف له هذا العلاج، وحتى الصيدلية ما يصرفوا له إلا بوصفة.
حتى لا يساء استخدامه. إذن هذه العلاجات اللي ممكن نستخدمها. وأرجع وأقول أهم شيء الأطفال هو السوائل الدافئة مدة يوم يومين، الثالث إذا ما صار زين، يعني مثلا بدأت السعال يزيد، صار بيه عنده اختناق، هذا لازم رأسا أراجع أقرب مؤسسة صحية. طيب يا دكتور شو احنا نعطي العلاج بس ما يطيب بسرعة؟ نعم، من الممكن أن يبقى السعال لعدة أسابيع، والطفل يعني مثلا أو الشخص الكبير قد يكون هو سليم جدا، ولكن يبقى استجابة الجهاز التنفسي للسعال. إذا كان السعال رطبا، هسه الجاف عرفنا، الرطب شنو نستخدم له؟ نستخدم له العلاجات اللي فيها طاردة للبلغم حتى ما يشعر بالاختناق. هذه مهمة جدا، ويترك نوع العلاج للطبيب هو الذي يشخصه. الوقاية من السعال، شلون أتوقع وما يصير عندي حالات وإصابة بالسعال؟ أولا عدم التعرض للأجواء الباردة، وخاصة بصورة مفاجئة. يعني شنو؟ تنتقل من الحار إلى البارد، لأن يعني خاصة مثلا واحد من الحمام ويخرج بجو يلقى مثلا سبلت موجود، يلقى مروحة، فهذا طبعا، أو يغسل، خاصة هاي موجودة جاي أشوفها أنا دائما، يجيبوا لي الأطفال المراهقين اللي أعمارهم بالابتدائية بخامس سادس ابتدائي والمتوسطة، أو الشباب، يغسل راسه ويطلع ما يشعر بالبرد، يعني عنده طاقة فما يشعر بالبرد. احنا بسرعة نحس بالبرد ونستبرد، نصحى يابا شعرك مبلل، يابا نشفه زين، ما ينشف شعره زين، فيطلع فيسبب له شنو؟ يسبب إصابة بنزلات البرد، وأيضا يصاب بالرشح والسعال، احنا نقول عليه مثلا يستبرد. فإذا هاي نقطة مهمة جدا. في مثل أجواء الباردة عدم التعرض للماء البارد، يغسل رأسه بماء بارد، هذه نقطة مهمة جدا. وأيضا للوقاية هو تناول الفواكه، مهم جدا تناول الفواكه. أيضا يكون تناول يعني الغذاء صحي متنوع ومتوازن، يعني يحتوي على كثير من أنواع الفواكه والخضروات. ممارسة الرياضة مهمة جدا. تجنب استعمال حاجيات الآخرين من مثلا المنشفة وغيرها، لأنها تؤثر عليه فتؤدي إلى الإصابة بالعدوى. أيضا تجديد هواء المنزل، وقلنا تجنب التعرض لموجات والهواء البارد بصورة مفاجئة. تغطية الفم أثناء السعال والعطاس حتى ما أنقل العدوى. ومهم جدا أيضا بعد التصافح يعني أو الاختلاط مع الآخرين غسل اليدين جيدا، وعدم لمس الأنف أو الفم أو العينين إلا بعد غسل اليدين غسلا جيدا. ويكون غسل اليدين بالصورة اللي دائما احنا نقولها، نفرك بين الأصابع والإبهام الجهتين والأظافر لكلتا اليدين حتى تكون نظيفة. أتمنى أنه هذه الحلقة مفيدة جدا في موضوع شائع جدا وهو السعال، وقانا الله وإياكم إن شاء الله هذه الأمراض. أتمنى أنه هذه المعلومة وهذا الفيديو يصل إلى أكثر عدد من الناس حتى يعرفون ما هو السعال، شنو أنواعه، وكيف نعالجه، ونعالجه في المنزل وأيضا كأدوية، وأيضا كيفية الوقاية من السعال. شارك هذه المعلومة في مواقع التواصل الاجتماعي مثلا الواتساب، الفيسبوك، انستغرام، تليجرام، في أي موقع ممكن توصل المعلومة، لأن زكاة العلم نشره. كنت معكم الطبيب الاختصاص الدكتور قصي العيداني.
المنسق للأمراض الصدرية والتنفسية والدرنية في قضاء شط العرب.